الحمد لوليه والصلاة على نبيه أما بعد. يسأل بعض الأخلاء والأحباء والأصدقاء أن الأضحية واجبة أم سنة؟ نقول الأضحية واجبة ليس سنة. هذا هو مذهب جماهير أهل السنة والجماعة، فعليه دلائل كثيرة جدا، فأذكر عدة دلائل. الدليل الأول من القرآن، قال الله تبارك وتعالى: فصل لربك وانحر. تحت هذه الآية قد كتب الإمام أبو بكر أحمد بن علي المعروف إمام الجصاص رحمه الله تعالى في كتابه أحكام القرآن، يكتب: قال الحسن: صلاة يوم النحر ونحر البدن. قال أبو بكر: هذا التعبير يتضمن معنيين، أحدهما إيجاب صلاة الأضحى، والثاني وجوب الأضحية. ماذا يكتب الإمام الجصاص؟ الثاني وجوب الأضحية، يعني هذه الآية دليل على وجوب الأضحية. وكذلك قال الإمام المفسر الشهير القاضي ثناء الألباني بتي رحمه الله تعالى تحت هذه الآية، يقول: قال عكرمة وعطاء وقتادة رحمهم الله: فصل لربك صلاة العيد يوم النحر ونحر نسكك. فعلى هذا يثبت به وجوب صلاة العيد والأضحية، يعني هذا الدليل على وجوب العيد كذلك ووجوب الأضحية كذلك. نعم. الدليل الثاني من الحديث، حديث الذي أخرجه إمام ابن ماجه رحمه الله تعالى في سنن ابن ماجه، وكذلك أخرجه إمام أحمد بن حنبل رحمه الله تعالى في مسنده مسند أحمد. يقول: عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من كان له سعة ولم يضحي فلا يقربن مصلانا. واستدل بهذه الحديث بهذه الرواية الإمام زيلعي رحمه الله تعالى في كتابه تبيين الحقائق شرح كنز الدقائق، يقول: مثل هذا الوعيد لا يلحق بترك غير الواجب، لأن النبي صلى الله عليه وسلم وعد بالرجل الذي لم يضحي، الذي له سعة ولم يضحي، وعد رسول الله صلى الله عليه وسلم. فهذا دليل على وجوب الأضحية، لأن مثل هذا الوعيد لا يلحق بترك غير الواجب. فثبت من هذه الأدلة القرآن والحديث أن الأضحية واجبة ليس السنة. نسأل الله تعالى أن يوفقنا كل ما يحب ويرضى.